صباح الخير عليكم. كصبحتوا الاخوات؟ مزيانين بخير؟ اليوم صبحت مشيت نجيب هذا الشيء الخضوريات، توحشت هاد الحاجات الخضرين. ايوا المهم جبت الكريفصات، ان شاء الله نعدلوا الحريره كما كتشوفوا. ايوا جبنا البركه، جبنا الطوماطي. خليكم معايا. ايه تبارك الله وصل على النبي. شحال الحاجات، ها شوف شحال الحاجات. ايوا علينا شحال نقول لكم، انتم عاد تشوفوا معنا. ها الاخوات شوفوا ها شنو جبنا. ها جبنا شوية كتعيطوا له بعويد لنقاس لاسبيراس، هما طوماطي حتى هي، شوية البصله، واحد 2 كيلو الكيوي، شي جوج هذيك التفاح، ما عرف المهم شحال جا هنايا البنان، جوج الكليتين، ايوا والكريفصات هذيك والسلك. ايوا هاد ما جبرتش ديك السبيناكاس اللي كيجيو في الربيطه، المهم شريت هادو. ايوا هاد الشيء كامل، ها هادشي كامل تبارك الله صلى على النبي. شوفوا كنا كنجيبو بديك الثمن واحد القفه عامرة ولا الخضرة والفروتاس، 16 اورو الاخوات. شفتوا؟ ايوا قولوا لنا عندكم في كتسكنوا واش عندكم الغلا ولا الرخاء. ايوا الحمد لله، الحمد لله والشكر لله على كل حال. هذه اورو 75 الكيلو طوماطي، اورو 75. هذه 80 سنتيم، 8 دراهم المهم المغرب. هادو 2 كيلو اورو 50، هادو 2 كيلو اورو 50 حتى هما. هادو 99 الكيلو. البنان واحد ونو شي كدا و30. المهم هذا الشيء اللي كاين. ها الاخوات بقاو معنا نوجدوا شي غديوه. اليوم توحشت قلت لكم الحاجات خضرين، غنحاول نعدل شوية شوية من حاجة، غنعدل شوية الحريره وشوية البقول، غير كيفاش غنعدلو. المهم خصني نعدل شي حاجة وصافي. خليكم معنا. انا الاخوات بغيت قلت لكم غنعدل شوية الحريره، عملت هنايا دي السطاطات، غنحاول نعدلها بالزربه. ايوا جربوها حتى نتوما وشوفوا كيفاش غتجي لكم هاد الحريره ان شاء الله. عندي هنايا ليقامه، عندي الخرقوم، شوية ديال الابزار، وهاد الليقامه عندي مخلطه، والقرفه والسمن ان شاء الله. وعندي هنايا الكرافس معدنوس مقطعين، غنضيفهم حتى هما. وهنايا غننزل غنضيف الطوماطي هيدا كبيرة، حتى البصله هيدا غنطيبها ان شاء الله. وهنا غنضيف هذا الربيع، وهاد التوابل حتى هما، وهاد الطريفة ديال اللحيمه حتى هي. غنضيف الملحة، غنزيد شوية الزيت هنايا، شي 2 معالق ولا 3 زيت زيتون بطبيعة الحال. دابا غنشعل عليها الاخوات. وهنا غنمرق بالماء غليان ان شاء الله. بسم الله. غنشد عليها عيطي كلشي مع بعضيتو ان شاء الله. هيدا دابا تشوفوا عاد تجي مزيونه ان شاء الله، تجي مزيونه وسهلة ودغيه. المهم ملي تغلي غنستناو حتى تبقى تصفر، نستناو شي 10 دقائق هيداك حتى نشوفوا، نعرفوا بان ديك اللحيمه طابت. والساعة نخرجوها ان شاء الله، نفتحوا عليها ان شاء الله ونشوفوا كيفاش عاد تبقى معنا ان شاء الله. رجعت معكم الاخوات. التليفون كنت كنصور بيه اخر تخسر ماشي كيصور. المهم هذه عندي البطاطا كنت عملتها كطيب، طابت، غنقشرها هي وديك الجعده. عندي هنايا شوية القزبر والثومه، وهذه الثومه اللي طابت لي تبخرت مع ديك تبخرت، وديك شوية هذا الفلفل والكيمون والفلفله حمراء. وهنايا عندي ديك السلك مع ديك سبيناكات، فهمتوني، مع لي. المهم دابا غنقشر هاد البطاطا ونخلطها مع هاد الخليط هذا مع الطاجين هنايا كيسخن، ها هو. كيسخن، باقي فيه الماء، كيسخن حتى يسخن، بعدا نعملوا له ان شاء الله الزويته وديك هذا ديالو. يلا خليكم معنا الاخوات. وهنا يا خوتي عندنا هنا عمل الزيت. عرفتوا هاد التليفون كيبين عرفتي كيبين القاع الداخل الطاجين، بحال ديك اللي عاملين ديك المكبره ولا شنو كيعيطوا لها. عرفتي كيفاش كيوري هاد التليفون هذا؟ ما ادري مية كيجي حاجات كيدخل الاعماق. المهم غنعملو هنايا نتوما كتشوفوا هذه الاقامة هذه. زدت شتيتو الماء باش ما يتحرقش ديك الاقامة. هنايا ديك خلطنا هنايا، عرفتي شنو هنايا؟ الجعده، البطاطا، السلك وديك سبيناكاس. هنايا عندي الفلفله حارة هذه ديال المغرب. هانتوما كتشوفوا عندي كنجيبوها، نتوما كتعرفوا كتجيبوها من عند مول الزيتون كنجيبوها. هي هذه ديك الثومه اللي تبخرت غنخليها هيداك بالروح، يعني كبيرة ماشي بالروح مقطعه شي صافي. غنعمل شتيتو المليحه، وهنايا حتى هي غنعمل شتيوته صافي. غنحركو هادشي مع بعضيتو ونخلطو نخلطو هادو. ما تنساوش هاد الاكلة طبيعية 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 ومزيانه، وتقدروا تستعملوا فيها حتى ديك البطاطا الحلوة طيبوها وتعملوها هيدا. ماشي ضروري يكون عندنا ضروري ديك البقول اللي حنايا كنعرفو، حتى هاد نقدروا حنا نعدلوا بهم البقول، نعدلوا البقوله هيدا بطريقة ولا باخرى، مرة بابوين، مرة بالسلك، مرة بالسبيناكاس، مرة هيدا البطاطا مخلطه مع الجعده، مرة بالكرنب حتى هي كتجي غزاله. وانتم عارفين الكرنب شحال في هاد المنافع عاوتاني لجسم الانسان. المهم خليكم. عرفتوا لي جرب هاد الاكلة والله الا يرحمني عليها، عرفتوا غزاله. الساعة زيدوا لا شتيتو زيت الزيتون هيدا. دابا انا طفيت لا هذه واحد الاكلة رائعة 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 الصراحة الله، غير جربوها وتشوفوا قد هي صحية وسهلة وما فيهاش بزاف بحال دابا بحال كتاكلوا احسن من اللحم. كلشي هنايا، هنا الخضر، هنا كلشي. هذا واحد الاكلة فنه زعما الصراحة. جرا قيست دابا غير دابا كيفاش جات لذيذة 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 الصراحة. في هاد الحريره غنحيدو هاد اللحيمه وديك الطوماطي وديك البصله باش نطحنوها ان شاء الله. الاخوات ها الحريره طابتنا، عرفتوا لذيذة كتحمق كتحمق، اللذة ديالها كتحمق، ما نكذبش عليكم، جات فنه والرابيد ودغيا. المهم الاخوات كنتمنى تجربوا هاد الحريره وتعملوها كيف ما عملتها بهاد الطريقة سهلة ودغيا.